سلام البنات، خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنشارك معكم الحوت بولبو يا البنات، غير في المقله كيجي ولا اروع. المهم اللي وصل معنا حتى لهنا ما ينساناش باللايك كتشجيع على الفيديو. المهم هنا باش غادي طيبوه، اول سلقه تسلقوها البنات، يعني هو ضروري خاصكم ديروا لي هاد العملية ديال السليق كيما هكا، يعني ما تلخطوش وتلوحوه تمنيت دقه واحده، يعني راه كيكنزز البنات. هكا تبقاو تهزوه وتحطوه في الماء طايب، هزوه حطوه هكا، كتدخلوا ديك الطيبة بشوية بشوية عليه، ومن بعد تتخليوه يكمل السلقه ديالو. المهم كما كتشوفوا هكا راني قطعت الاخرى باش ندير ليه بحال هكا وهي تلصق ليا في المسخون. المهم كنهزها وكنحطها، نهزها ونحطها. الا حطيتوها تمنيت البنات راه تتكنزز وكتجيكم قاصحة في النديغ، يعني هكا تتجي فتية ورطبه. المهم راه كنبقى ندير ليها هكا غير يغلي عليها الماء صافي وكنطفي عليها. ها يغلى عليها داك الماء، يبدا يتكشكش فوقها ويغلى صافي ونحيدها. كما كتشوفوا هاد الجناب هادو قادوهم، قطعوهم بشي مقص. كما كتشوفوا راه كنرد فيهم لداخل باش ياخذوا الطيبة ديالهم. صراحة كتجي، اش غنقول لك، كيجي لذيذ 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 البنات. والله البنات الا جات مقيله ولا اروع. هنا البنات كيفاش كي تتشوفوني كنغطس فيه مزيان باش هكا ياخذ الطياب ديالو، وهنا راه كنقطع فيه باقي سخون البنات. على فكرة الناس اللي كتحيد ليه ديك الجلدة، كاين اللي كيحيد ليه داك الكحال. الا بغيتو تحيدوا ليها البنات الكحال حيدوه ليه وهو باقي سخون. انا ما بغيتش نحيد ليه الكحال، غسلته صافي عادي، يعني داك الكحال راه حتى هو جلده، راه حتى هو حوت، يعني حتى هو راه جلده، غير كيتسلق كيبدا يتنسل منه، ولكن ما نحيدوش، يعني ما يتحيدش، يعني راه مفيد البنات. كون كان تيتحيد يحيدوه. الطاليان هنا راه كياكلوه هكاك، يعني راه تيسلقوه بحال هكا ويزيدوا عليه غير الحامض وكيديروا كسلطه، تيجي واعر ما نقولش لكم البنات. المهم البنات اللي باغا تحيدو تحيدو، ولكن من الاحسن تخليه هو راه ليه فوائد كثيرة. الحوت راه ماشي راكم عارفين، الحوت راه كاين الحوايج اللي كيتغسلوا من داك الوسخ وداك الشيء، وكاين الحوايج اللي تيكونوا بحال هذا اشنو بغينا نغسلو فيه، ما فيه كرش ما فيه والو، يعني هذيك غير الجلدة ديالو ملي كتسلق كتبدا تتهز بحال مثلا الكرشه بحال هكا. المهم انا قطعته البنات كما كتشوفوا طريف تقطع البنات وما كتغزغز ما والو، حيت كاين ملي تيبغيش ملي ما تيكونش طايبه البنات راه تيبدا يتغزغز في الموس. هنا حكيت واحد جوج المطيشات ديال سميتو ديال الكركوبه البنات، جوج مطيشات حكيتهم صغارات، زدت عليهم البنات هنايا شوية الزيت البلدية. عندكم نتوما اللي بغيتو ديروا، انا غادي نديرهم بجوجات، شوية الزيت البلدية وشوية رومية. هنا غادي ندير ربيع قزبر معدنوس والثومه راني طحناهم دقه واحدة، يعني ضروري ملي كنبغي نطيب هكا كنخلطهم البنات وكنطحنهم، يعني ما غاديش نطحن كل واحد بوحده وصافي. كنخلي الربيع الاخر كندير شوية وكنخلي الباقي وصافي، وكندير العطريه ديالي. العطريه البنات كيما كنطيبوا عادي، شوية د الابزار، شوية الخرقوم، سكينجبير، شوية د البابريكا يعني التحميره، وشوية د الملحة ما تكثروش، حيت سلقنا هذاك البولبو ودرنا فيه شوية د الملحة، يعني سلقناه بالملحه البنات، وهو تيكون شوية فيه الملوحيه حتى هو، شوية د البابريكا والملحه على حسب الذوق. انا كنملح بيدي البنات، سميتو كنملح بيديا ما كنديرش المعلقة حيت تقولبني. شحال من مرة قلتها لكم كتقولبني، كنملح انا كلشي بيدي باش كنعرف داك العبار كيجي نيشان. المهم هنا تشرملت عندي التشرميله ديالي كما كتشوفوا، غنلوح هاد البولبو ديالي غير في المقله البنات كيجي ولا اروع. بغيتوا البنات تزيدوا عليه الجلبانه زيدوها، ما بغيتوش تخلوها مثلا غير كما درت ليه انا، ليكم الاختيار. كيجي حتى بالجلبانه واعر البنات. صافي كنبقى نقلب فيه هكا وغادي نغطيه ونخليها البنات يطيب ويتشرب هذيك داك la sauce وداك الشيء. غادي نزيد عليه بعدا واحد الطريفة ديال الحامض المصير، غير طريفات وصافي. وهنا كنزيد حتى معلقه ديال مطيشه ديال الحك. نتوما اللي عجبكم ديروه، بغيتو ديروه ما بغيتوش خليوه غير في la sauce اللي درتو في الاول ديال المطيشه العادية. بغيتو تزيدوا ديال الحك زيدوها غير باش تعطي ديك الحموريه وصافي. صافي وتنقلب فيه ونخليها البنات هكا فوق العافية، نقص عليه ونغطيه ونخليه يطيب. وكنزيدو هاد شوية د الربيع حيت فيه الثومه ضروري خاصو نديرو باش هكا يطيب. والمقيله ديالي ها نتوما كتشوفوا البنات شربات من داك الشيء الرفيع. المهم نتوما بغيتو تخليو فيها الماء خليوه، بغيتو تشربوه مزيان شربوه، يعني كيما درتو ليه راه كيجي ما نقولش لكم. بغيتو تخليوه في هاد الحد خليوه، بغيتو تزيدوا في الطياب زيدوه. هنا البنات غادي نزيد ليه الزويتينات ديالي الحمرين تيعطي واحد المذاق جاو ما نعاودش لكم كي جات المقيله، جات فنه هاد المقيله البنات. راه درتها غير لراجلي، اما حنايا كاينه البيتزا، جبنا البيتزا وهو ما بغاش ياكل البيتزا ودرت عليه هاد المقيله. المهم نتوما ليكم الاختيار البنات. هنا كنزيد معدنوس قصصته مزيان، ماشي هذاك ديال الثومه، درت واحد اخر قصصته غير ما فيش الثومه ودرتو ما الفوق باش هكا نطفي البوطه، يعني ما فيش الثومه حيت الثومه تبقى خضراء. صافي البنات هنا غادي نطفي على البوطه. صافي راه طاب عندي ال poulpe ديالي كما كتشوفوا، المقيله راه باقا سخونة البنات، غير فترت شوية. ايوا هادشي اللي كاين البنات، ساهله ماهله دغيا كتوجد وغير في المقله، يعني بلا ما نحتاجو لا كوكوت ولا طنجره ولا والو، غير المقله تمنيت فت دغيا فتبت. هنا كنقدم معاكم غير باش تشوفوا وصافي. حطيت هنايا في الطبيصيل باش تشوفوا كيفاش جا. ها نتوما البنات. اما المقله راه غادي ندير بمقلتها نديها المولا دير لي الطبسيل والمقله يبقى يحط من هوك وياكل من هوك. صراحة جات لذيذة، دقنا منها جات فنه ما نعاودش لكم البنات. جا داك ال poulpe ماشي قاصح ومكنزز، لا جا هو هذاك فتي.